ولا نتسلل لمدار البحر، ولا ننادي بالقتل ولا بسفك دماء. نحن أحرار ورضعنا الحرية وصرخنا أحرار. على جميع الإخوة والرفاق مع كل الإخوة من أجل قضيتهم، من أجل نضالهم، من أجل ثباتهم في السجون، وأن نتحدث بقلوب مفتوحة وأن نتصارح بالحقائق. ظروف عصيبة ومهما كان الضوء خافتا نحن هنا سنقف. مأساتي التي أحيا نصيبي من مآسيكم. وأبوس الأرض تحت نعالكم وأقول وأسقيكم. نناضل من أجل حريتنا ومن أجل أسرانا ومن أجل قضيتنا، ومن هنا تونس، ومن هنا الأردن، ومن هنا صنعاء.